السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي ومتابعيني في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعداء دايما ان شاء الله. طبعا الحلقة اللي فاتت يا جماعة احنا اتكلمنا عن الباب الاولاني الا وهو علاج الربو من امراض الجهاز التنفسي. هنتكلم الحلقة دي ان شاء الله عن بقية امراض الجهاز التنفسي او الحلقة الثانية من امراض الجهاز التنفسي. هنتكلم النهاردة ان شاء الله عن علاج الكحة او السعال. الكحة يا جماعة دايما الناس كتير بتشتكي من موضوع الكحة ده، بالذات لما يكون طفل عنده مشكلة في الكحة، فبالتالي بيبقى محتار يعمل ايه للطفل ده. انا عايز اقول لحضرتك كبداية صلي على النبي في التعليقات واعمل مشاركة للفيديو ده عشان غيرك يستفاد. طبعا كبداية كده انت هتخلي الطفل بتاع حضرتك ده يمنع السكريات نهائي، اي حاجه فيها سكريات يمنعها، او يمنع اي حاجه ملهاش ريحه اللازمه زي الشيبسيات والكرانشيات والكلام اللي ايه والشوكولاته والكلام اللي ايه الفاضي ده كبدايه. بعد كده هتروح عند العطار وتجيب منه حاجه اسمها كزبره وحاجه اسمها لبان دكر او الشحري. اللبان الدكر اللي هو بيسموه الشحري في بعض البلاد، والكزبره طبعا كلنا عارفين الكزبره. هنجيب بمقادير متساويه، يعني مثلا لو جبنا 20 جرام كزبره هنجيب ب 20 جرام لبان دكر ونقلبهم على بعض وناخد منهم نص معلقه صغيره ونغليهم، وبعد ما نغليهم نقوم نصفيهم ونخلي الطفل ده يشرب منه مرتين يوميا، مره الصبح ومره اخر النهار، طبعا من غير سكر عشان السكر ده بيزود الكحه وبيعمل مشاكل في الاحبال الصوتيه عند بعض الناس. فبالتالي يا جماعه دي حاجه. الحاجه الثانيه احنا ممكن نخلي الطفل ده نجيب له اللبان اللي هو الشحر ده او اللبان الكندر ده اللي هما بيسموه لبان الذكر، بنخليه يبدا ياكل منه مثلا فص واحد او فصين يوميا ويمنع السكريات زي ما احنا قلنا. او نروح عند العطار ونجيب منه حاجه اسمها مستكه تركي، ونجيب منه حاجه برضو اسمها حلبه مطحونه مع اللبان الذكر ونقلبهم كلهم على بعض كده ونقلبهم في كيلو عسل نحل يكون اصلي ونخليه ياكل منه معلقه الصبح ومعلقه اخر النهار.